فيديو جديد وفي reaction جديده. سمحوا لي غبرت عليكم، كانوا عندي شي مشاكل وما كانش عندي الكانه وما كانش عندي الخاطر، وبقيت كنقول واش نرجع نسجل وكذا، كنت باغي نحبس كاع، mais من بعد فكرت نعاود نرجع نسجل لكم شي حاجه. وهاد المرة معنا track ديال ديب بعنوان Whirlpool، اللي كتعني بحال شكل الدوامة كتكون في البحر ولا في الواد، يعني كتكون دايرة وغارقه، كتجر اي حاجة جاية قبالتها كتجرها، سوا bateau سوا شجره، اي حاجة جاية بحال شكل الخاتم، كنقولوا له حنا بالدارجة الخاتم. ال cover مقتبس الديب من السلسلة ديال المانغا الشهيرة اليابانية Baby Boop High School، يمكن بحال هكا، خانتني الذاكره. خرج منا بزاف تاع الافلام، خرجت منا حتى لعبه هي ديال واحد جوج ديال الاشخاص كي المانغا ولا هاد الانمي كان كيحكي الحياة ديال جوج ديال الاشخاص بلطجيه عزيز عليهم العنف، المضاربه، المشاكل، الصداع، ما كيتهناوش لما داروش المشاكل والصداع، وكيحكيو الحياة ديالهم اليومية كيفاش دايرة. Instru old school، ديب كيف العادة وفي ال old school، ديما ال old school. يا check. تسنى الراب لدوك الدراري اللي ما كيسمعوش الراب، غير كيديروا الخاطر لشي ساطا عاجبها cousin، وانا اصلا في السي ان network ما حاملش ال plan، باغي نحفر نخرج. هنا كيدوي على دوك اللي قال لك اصلا ما كيحملوش الراب، دايرينو كانار ولا شي لعبه بحال هكا، يعني مثلا كيكون مع شي ساطا ولا كيبغي يبان عليها خاطر ولا زعما راه كنتمزك الراب، كيطلق ليها cousin زعما باش يعجبها ولا شي حاجة بحال هكا. في الجابور راه تسنى الراب لدوك الدراري اللي ما كيسمعوش الراب، غير كيديروا الخاطر لشي ساطا عاجبها cousin، وانا اصلا في السي ان network ما حاملش ال plan، باغي نحفر نخرج في الجابور راه غير نسيت الدوزان. ما تسنى. هنا يعني قال لك هو اصلا في السي ان، يعني ديك Cartoon Network قال لك ما عجبوش الحال، يعني بحال قلتي هو اصلا كيلعب وسط public باقي عقلو صغير، كيرابي وسط public باقي عقلو صغير، جمهور باقي كيتفرج في Cartoon Network، يمكن هادشي اللي قصد، هو بغى يخرج منهم، بغى يتهنى منهم، ولكن ما لقاش لها كيفاش. نيتش فرصة في دوزان ما بانو تا شي اجيال، بقوة ما مختلف بانو لي اشياء، كبرت سي ان network ما حاملش ال plan، باغي نحفر نخرج في الجابور راه غير نسيت الدوزان. ما تسنيتش فرصة في دوزان ما بانو تا شي اجيال، بقوة ما مختلف بانو لي اشياء، كبرتي بيا ركبت في هامر. هنايا قال لك يمكن هنا كي critiquer داك برنامج ديال الاجيال اللي كان كيبدا شحال هادي في دوزان ديال علي صامت، قال لك ما بانوا لي حتى شي اجيال، يعني ما طلع حتى شي جيل نهائيا، واخا داك البرنامج وكذا كان موجه للاجيال وكذا وهادي، قال لك كيبانوا ليهم غير اشياء، يعني هاد ال public هذا ديال الراب كيبان ليه غير اشياء، يعني ما كيحسبهمش كاع واش كاينين. غنتقيا حيت كندوخ، والهضره اللي كنقولها راه كتجرح ماشي كنفوح، موراك عاطيها للنميمه عاد ضرورة غير كان شي اجيال، بقوة ما مختلف بانوا لي اشياء، كبرتي بيا ركبت في هامر غنتقيا حيت كندوخ، والهضره اللي كنقولها راه كتجرح ماشي كنفوح، موراك عاطيها للنميمه عاد ضرورة غير كان مكيف، ويلا ضحك لك في الوجه راه باينة بغا حبه وطريف، داخلين على لا ما عرفتش بالضبط لمن ما سماش شي rappeur، ما سماش نهائيا، يقدر يكون بزاف تاع الروابا هو اللي déjà مبيفي معاهم، ما عرفتش بالضبط. يعني قال لك كبرتي بيا وركبت ما زعما بان قلتي زعما كبرتي بيا، واش بغيتي تبان زعما انت احسن مني ولا هادي، ولا زعما راك مستضيفني ولا داير فيا خير، ركبت معاك في هامر وجاتني تقي، زعما اصلا ما حملتش داكشي اللي درت معاك ولا شي حاجة بحال هكا، ماشي زعما ما حملتش اصلا داكشي اللي درتي معايا، اصلا ما عجبنيش داك زعما كبرتي بيا ودرتي فيا خير، ولا اصلا انا كاع ما حسبتو كاين. وشوف على من بزاف تاع الروابا هنا يقدر ما حيت ما سماش شي rappeur ما تقدرش تعرف على من هاد اللعيبة هادي. المصيبة و l'équilibre بالموسيقى، وشحال من صاحبي بقى تيكمي تا جاتو الضيقه. كلامي ما كنصرفوش، كنعطيه لك قرفيه، وقبل ما كنكتب قفيه شوف شبقى فيا. واش عرق ولا جوج ولا الوقت اللي مغشوش، ولا انا اللي بلوكيت في المعجم لا يجوز. غا ما تكونش انت حلاله، هنا كلشي حلال، نموت معاك فاش ما بغيتي. الرجولة صحة ولا مال، تشغطين ديال برا هنا في استوديو العمل. راه كنجي ماشي فرحان، في الورقة نخوي الالام، وقادر بالرباط الحيوط. هنا كيبان لي الديب ماشي جاي كيكلاش، هنا كيبان لي ما جايش كيكلاش، كيبان لي الديب المهم طلعت لي عاوتاني شي حاجة في راسو وكدا، وجاي بغا يخرجها في الموسيقى وصافي. رشقات ليه جا لاح لينا ال track هذا. بحال قلتي كان مريح ولا شي حاجة بحال هكا، وقال اجي غنلوح واحد ال track وكدا وهذا، حيت ما هنا ماشي الكتابة ديال الديب، وماشي التقصار ديال الديب، ماشي الموسيقى اللي معروفة على الديب. هنا كيبان لي الديب جاي يقصر وصافي، ماشي جاي يحط شي track ولا clash ولا هادي. نولي نكري عالم ولد درب، طبيب في الدوزة كيعطيني فين الخلل. كناديو بالسلام وخريات ماشي بويض، الانتماء عندي افريقي، باغي نبراكي l'Europe. الدنيا عارفها الفعة، واخا تلبس لي la robe، واخا نعس معاها عارف هادشي la robe. كنديري امور الستارة. كما قلت لكم هنا شوية ego trip، شوية clash، شوية هادي، يعني الديب هنا جاي عام مقصر وصافي، ماشي عوالي كلاشي ولا يلوح شي track خاسر ولا كدا وهادي. نخلي الامارة، كنهضر غير على المزيكا لا سمعتيني في التجاره، ودينا ديال الدرب في التالي كتبقى عالة، عيط نسكيفي المشكل ودابا كنقول له تعالى. ديال كري كنلوح ليك الموسيقى وقت ما بغيت، وعيش باضراب ذهني ومع البساكيات رسنيت. هانيا انت خليك snitch، غيسدو بيك الخنشه. انا كيقصد بالله هو حر ديال راسو، ما تابع حتى شي حد، وما تابع حتى شي شركة ولا شي label ولا شي حاجة بحال هكا. يعني كيدير موسيقى راسو، كيلوح وقت ما بغا، ويكتب وقت ما بغا، ويسجل وقت ما بغا، حر ديال راسو، ما تابع ما متبوع. دخلتي انت في متاهه فين ما غاتلقاش الخرجه، وانا مالي كنتسارى بوحدي بلا عصابه، مخلي سيدي ربي ربي تصفر اصابه. حقي جاي تا لعندي كي خيوط الرتيله والدبانه، بغيت نشم شي اكسجين شي بلاصة اخرى من غير التبانه. Fuck. قال لك بغى يشم شي اكسجين في شي بلاصة اخرى من غير التبانه، يعني من جرة ديال التبانه اللي حنا فيها اصلا دابا اللي محسوبين عليها. قال لك ما كراش يخرج منها ويمشي لمجره اخرى. كما قلت لكم track راه ماشي كاين دابا اللي دار reaction، وكاين اللي غيدير reaction ويقول لك حكا كلاشا فلان كلاشا، كاين اللي يقول لك كاع كلاشا بوز، بحال واحد السيدة قالت لك كلاشا بوز. ما فهمتش انا، ما بانش ليا الديب ملي كيكلاشي كيسمي، هو ماشي كيلوح لك نويضه، كيسمي الروابا كيسميهم. راه في الاول سما كوزان، يعني الديب ملي كيبغي يكلاشي شي واحد كيسميه، كيقول ليه انت، كيقصدو، ماشي كيلوح سطر ويتخبى تحت منه. يعني انا كيبان لي ماشي clash، كما قلت لكم هذه تحريشه، تقدر تحسبها تحريشه. هذا الديب رشقات لينا بلاحه. المهم كانت هذه reaction ديالنا خفيفة ظريفة، نتمنى تكون عجباتكم. نتلاقاو في فيديو جديد. اسمحوا لي غبرت عليكم. الا وصلتي حتى لهنا خلي معاك شي abonné، شي commentaire، عطوني رايكم واش هذا clash نيت ولا track عادي. دخلوا عندي الانستغرام.